ومن partage. اي لحظه بركه دكتور نعطيك ال lien dispatcher ونقدموا كل شيء. D'accord. Donc normalement on est en live توا. عاصمة الناس الكل معاك عبد الكريم عبد الله من ديام كار Club, Social Media Club Tunisia. Notre invité Riham Zahloul, Riham qui va présenter الليلة un atelier super important à la rédaction web. Et Amin Mahjoub, président de l'YCM, اللي هي باش يحكي لنا dans une minute. Donc انا je vais éclipser dans une minute le temps dispatcher. اول حاجه نحب نشكر الناس الكل اللي كانوا معنا ال YCM, those youth opportunities, iDebate, JCI Ariana. Donc اللي حاضرين معنا الناس كل الليله la communauté. و je passe parole امين يحكي لنا على ال YCM rapidement. عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نحكي شوية على l'YCM, Young Creative Minds. هي جمعية موجودة الأكثرية كان معناتها مركزة في المنستير، هي تخدم على l'échelle nationale. ال projet نتاعها إن هي باش تعرف أكثر العباد اللي créatifs في تونس على l'échelle internationale، خاطر عندنا برشا معناتها عندنا برشا فروع وعندنا برشا أصحابنا معناتها من برا، و à part ça يعني معناتها زاد سفير نتاع منظمة في تونس. Donc قلت علاش لا العباد اللي موجودين في تونس عندهم des talents créatifs، علاش ما نوصلوش نوريهم اكثر للعالم، نوريو على احنا عندنا توانسه بالحق يجموا يعملوا حاجه افا. Donc انتم حد merci beaucoup madame ريان. انتم قد عندكم فرع تو في تونس؟ تو pour le moment عندنا فرع بركه، mais قاعدين باش يتحلوا تو 5 ولا 6 فروع معناتها في بلدانهم، فهمت. Donc صفاقس، مستير، صفاقس وسوسه، مهديه ونابل وتونس و شو اسمه، استغفر الله العظيم يا رب، جابس. جابس. À part تعملوا في ال live ايش تعملوا بالضبط comme activité؟ شنو انواع les activités نتاعكم؟ توا pour le moment قاعدين نعملوا des formations، عملنا توا 10 formations، وعندنا la prochaine عندنا formation مع سي رولون فيليو formateur de Suisse. Normalement تعرفوا مدام ريهام ولا formateur معروف برشا. باش نعملوا على succès humain، نسيت اسمه بالضبط. وعندنا formation مع سي محمد بن عثمان على تعرف محمد بن عثمان ولا؟ معناها انتم تخدموا الاكثريه على ال soft skills معناها. اي صح، سي محمد بن عثمان على نتاع تبع الجزيره على ال montage vidéo مع فهمت. وفما des formations اخرين ان شاء الله à l'avenir معناتها تسمعوا بهم، خاطر زاد il y a une petite surprise قاعده تصنع كما نقولها. اه باهي، دار surprise قاعدين نسمعوا به. Et comme par hasard طلعت ريهام من في المستير، من المستير. C'est simple coïncidence. Donc معنا normalement جماعه est-ce que اسرا معنا هنا ولا؟ جماعة iDebate خرج باش تجي مخر، وجيه نتاع JCI يجي مخر كيف كيف. ظهر لي بلي عندي question pour tout le monde قبل ما نبدا l'atelier مع ريهام. Est-ce que les ateliers اللي صاروا en ligne est-ce que وصلت العباد عندها ça y est شبعوا على الاخر باش ينجموا ولا مازالوا يحبوا اكثر؟ تحكي معايا يعني Je pense العباد ماشيين اكثر في direction de sélection، وحتى les pages eux-mêmes معناها ولاو ils s'assurent، معناها ما عادش يحبوا juste que vous vous inscrivez. Par exemple توا كي تقيد في une formation يحبوا une confirmation ساعات حتى معناها par téléphone et tout، parce que صارت التخمه تاع les visioconférences. Mais توا je pense que l'utilisateur il est beaucoup plus معناها il est beaucoup عنده une vision qui est plus critique للحاجه اللي يحب يتقبلها. Oui déjà يعني معناتها توا الحقيقه حكايه ال confinement هذه ساعدت برشا في حكايه انه برشا عباد توصل صوتها وبرشا عباد تتعلم، فهمت. حتى وصلت حتى معناتها للدراري صغار، كيف عندنا سي نزار عبد المقصود عامل جمعيه معناتها يوعي فيها الدراري الصغار كيفاش يعملوا coaching et cetera، حتى يعلم فيهم معناتها كيفاش يتصرف في برشا حاجات. Donc en plus توا معناتها بكري شويه كلمني قال لي راه فما توا des nouvelles techniques معناتها يعملوا فيهم مع les réseaux sociaux، فهمت. كيفاش تعمل formation en ligne، كيفاش تعمل واحد. donc كان تحبوا انتم زوز زاد نستدعيكم على ال formation هذه اللي باش تصير هي تو pour 12 membres هكا هو حسب ما قال. كان تحب نعطيه الكلمة يزيد يحكي عليها الحكاية. فهمت؟ هو تو معنا، هو déjà معنا، هو déjà معنا. خلي بعد l'atelier، خلينا نبداو. انا نتفكر كل شيء وبعد l'atelier حكينا به. donc انا je vais m'éclipser شويه، خليكم الجماعه. On va laisser بين قوسين c'est le premier atelier en live نتاع DMK Club تونس بالضبط، مش SMC. C'est le premier atelier تاع ريهام. ما عرفتش انت en live ولا real life اول اتelier ولا ايه؟ Vidéo, اي c'est mon premier. عملت قبل l'atelier في بلاصه؟ اه. ايه، وين عملت؟ C'était dans la fac، معناها حاجه في club. هكا c'est ma première fois. هنا اصعب، تو هنا جماعة اصعب. Donc la première question، est-ce que tout le monde est conforme مع ال français ولا l'anglais ولا العربي كما يحبوا الناس كل؟ الصوت نتاعك واضح، c'est tout fait clair. C'est un sujet, je vous rappelle, le métier de rédaction web, c'est l'un des métiers les plus recherchés dans le domaine digital. Donc, soyez très attentifs et ne manquez pas de poser des questions en commentaire. Et bonne chance et régalez-vous, ça sera un excellent atelier. À toi, Riham. عايشك عبد الكريم. عسلامة الناس الكل، صح شريبتكم. Je pense العباد اللي شفت description de l'événement, c'est assez clair. C'est une initiation لل rédaction web. Juste باش نسأل أمين، هكا ترى في l'écran en diapo واضح؟ مريكل شوف الجماعة الآخرين. Voilà. بالله شوف معناتها شوف. حبيب سهيل وانيس، ترى في l'écran واضح؟ Juste هذوما les premiers اللي طلعوا قدامي. اي واضح l'écran. D'accord, très bien. Merci Choumour. Bien, donc la rédaction web, c'est une discipline à part entière. حاجة ولات ياسر مهمة إنه entreprise elle est bien référencée sur le web. Or, le contenu, معناها qu'il s'agisse d'un texte ou d'une image, c'est devenu une pierre angulaire في toute stratégie web marketing. Donc, أول حاجة حبيت نحطها في les diapos هي content is king. Content is king هي quote قالها بيل جيتس. Et je pense مع ال rédaction web ال quote هذايا elle prend tout son sens. خاطر les contraintes qui sont imposées par le web, par les moteurs de recherche وحتى par العبد اللي باش يقراك، معناها ال lecteur، ça معناها il y a un nombre important تاع des règles qu'il faut respecter في l'écriture نتاع les contenus، soit visuel ولا textuel. باش نبدا بحكايه ال bedrock. به احنا عام 75 في كاليفورنيا، في بار قاعدين جاري دال هو وجماعه اصحابه يعملوا في كعبات، قاموا يحكيوا على les animaux de compagnie. كل واحد قال انا باش نربي قطوس، نربي كلب، وكل animal يحكيوا عليه تتذكر انه صعيب انك تربي قطوس مثلا، مصاريف، لهوه، et cetera. إيه، قالوا يحكيوا هكا، قال علاش ليه ما نربيش حجره rock؟ C'était une blague ضحكوا عليها العباد الكل، mais جاري دال وقتها مشي معناها بالنكته هذه ومشي للمكسيك على البحر، لم حجرات random هكاكا وحطهم في صندوق، صندوق سماه the pet rock، الحيوان الاليف، الحجر، الصخره. حط معاه des pailles، حط même des trous، معناها نقب d'aération للحجره هذه. والحجرة هذه في les fêtes de Noël عام 75 في ال US باعوا 1.5 million de pet rock. وال génie الكل فيش؟ C'était مش في الفكره، مش في ال pet rock، مش في الحجره، مش في حتى شيء. C'était في manuel يتباع لك مع ال pet rock، فيه une dizaine de pages يوصل يحكي لك فيه علاش لازمك يكون عندك un animal de compagnie، ال rock هذي، comment la caresser، pourquoi la caresser، كيفاش تخرجها، كيفاش تتلهي بها، et cetera. معناها توصل تبيع 1.5 مليون تاع حاجة اللي ظهر لي sincèrement كنا متفاهمين اللي ما تنجمش تكون animal de compagnie وما عندها حتى معناها منفعه، juste خاطر كتبت لهم manuel واقنعتهم اللي هما ينجموا ياخذوا ال rock هذه comme animal de compagnie. C'était juste معناها une anecdote pour vous montrer l'importance نتاع الكلي نتاع les mots في الكل. Donc اذا بعد القصة هذه باقي تسال pourquoi publier des contenus؟ كيما كنت نقول لكم، le contenu est roi اللي قالها Bill Gates. En fait, il y a plusieurs raisons pourquoi publier un contenu. Soit pour communiquer, valoriser la marque ولا l'entreprise نتاعك، توري l'actualité اذا عندك حاجه جديده، توري ال dynamisme، توري l'expertise اللي انت expert في ال domaine نتاعك. Deux, pour améliorer le référencement naturel. من بعد نزيدو نحكيو en détail على le référencement naturel, c'est-à-dire remonter les résultats de moteur de recherche. شنو الحاجه اللي تخليني كي نكتب في جوجل نلوج في domaine معين تطلع لي انت مش عبد اخر. 3, c'est pour augmenter le trafic. Et 4, c'est pour améliorer la réputation numérique, e-reputation, c'est-à-dire de multiplier les contenus web positifs على la marque نتاعك. Donc, انت من الاول tu vas augmenter، كي باش تكتب ديما tu vas augmenter le trafic. كي يزيد ال trafic هذاك، من الاول tu vas l'attirer، لازمك حاجه باش تجيب، tu dois le fidéliser, tu dois l'intéresser، تقترح عليه حاجه qui l'intéresse, mais le plus important, c'est de fidéliser les internautes نتاعك par le contenu gratuit. خاطر انت à part انك تبيع له في produit، تعطيه في produit اخر gratuit اللي هو ال site ولا ال contenu نتاعك. هذاك علاش انت تخمم تخدم في rédacteur web. Mais un rédacteur web، شنو هي الحاجه اللي لازم ديما يخليها en tête؟ اللي اي حاجه تهبطها sur internet راهو يقراو فيك زوز حاجات، il y a deux lecteurs: il y a les internautes, donc لازمك تكتب حاجات user friendly، و il y a les robots de Google زاد هما يقراو فيك، donc لازمك تكتب حاجات SEO friendly. ال SEO هي Search Engine Optimization. D'une manière très vulgarisée, c'est شنو هي الحاجه اللي تخليك تطلع من الاول في les moteurs de recherche. اما هو c'est un domaine beaucoup plus large que ça. باهي، donc في الهوني الحاجه اللي ممكن تكون avantage، اللي الحاجات اللي هما SEO friendly هما زاد راهم user friendly، خاطر Google parmi les indicateurs نتاعو معناها باش يطلعك على des sites اخرين le comportement d'utilisateur. يقول قايل انا comment je vais me faire lire؟ كيفاش باش نخلي العباد تقراني؟ Les internautes توا ما عادش عندهم الوقت، يعني ils vont regarder en 5 à 6 secondes و la plupart des textes sur internet, ils sont lus en diagonale، يعني العباد تقرا en diagonale. Donc لازم ديما كي باش تكتب تخمم في l'internaute qui lit، اللي يقرا. فما beaucoup d'internautes يقرا، هذاك علاش فما خدمه rédacteur web، وبين l'internaute qui scanne، اللي juste يسكاني ما يقراش. فما des tonnes d'informations، راهو بالحق des tonnes d'informations sur internet qui sont ineptes ou qui sont stériles. وغادي وين انت ك rédacteur web كي تحسن من روحك tu peux faire la différence. Donc انا اول حاجه نقولها لل rédacteur web: try to be clear, not clever. معناها essayer d'être clair et pas malin. الناس الكل تنجم تتذكر، اما اذا تكتب حاجه très sophistiquée ما هو باش يقراك حتى حد. حاول ديما ال lecteur نتاعك تكتب حاجه qui est claire، ما تحاولش tu tournes en rond ولا tu sais معناها انك تستبله ال lecteur نتاعك. فما حاجه اخرى مهمه برشا تظهر لي اللي هي l'identité éditoriale. Site لازم يكون homogène au niveau du contenu، تحس la même plume, les mêmes références et ne jamais dévier، معناها على خاطر quand tu dérives, ça se voit immédiatement. Donc ديما essaie de trouver ton style et de le conserver. تقول لي انا ما نكتبش mon propre site، نكتب plusieurs sites. غاديكا زاده في l'identité لازم تعرف شكون ال public cible نتاعك. Parlez-moi de moi، احكي لي على روحي. لازم مثلا اذا ال public cible نتاعك des jeunes, tu utilises l'humour. اذا ما نعرفش انا نكتب في des articles على حاجه نتاع كوجينه، ما نجمش نحكي للمراه ب des exemples اخرين ولا للراجل هذايا اللي intéressé بال cuisine على des exemples اخرين. لازم ديما نحكي له بال langue نتاعو هو، بال langue نتاع ال public cible نتاعي وبال identité نتاعو هو. فما un mot clé زاد يظهر لي اللي هو l'harmonie au niveau d'un n'importe quel article. لازم تكون فيه une harmonie، لازمني كي نراه نحس اللي فما introduction، اللي فما des sous-titres، اللي هي حاجه منظمه واللي هو يحب يوصل لي فكره معينه. وفما adapter votre writing à votre plateforme. لازم تعرف انت على اما plateforme باش تكتب. انا ال client تاعي باش يهبط les articles نتاعي. Oui, في اما plateforme بالضبط، ولا انا باش نهبطها في اما plateforme بالضبط. في ال plateforme هذيا فاش يلوجوا العباد. وفما حاجة ياسر importante اللي هي la conception avant la rédaction، باش نحكيو عليها من بعد avant en plus de détails. باهي، juste هوني في comment se faire lire، je donne une astuce، الحاجات qui sont à privilégier ديما معناها اللي هما les phrases courtes، une voix active، les verbes d'action، les phrases positives، ديما essayer des phrases positives، éviter les négations، un vocabulaire varié ou des lieux. ساعات كي تحط lieu معناها c'est mieux pour la géolocalisation، وانا كي نحسك تحكي على بلاصتي ولا على ال milieu اللي انا فيه، je me vois اكثر في l'article نتاعك، donc ça a plus tendance de marcher مع lecteur. وين باش نحل parenthèse باش نفسر، باش نعطي نفسر شنو الفرق بين copywriter و rédacteur de contenu. باهي، في ال copywriter وفي ال rédacteur de contenu، الزوز ال quotidien نتاعهم هو ال content marketing، انهم يكتبوا. باهي، الزوز يلوجوا في des textes clairs، denses، de qualité. سامحوني، سامحوني، مازلتوا تشوفوا في l'écran؟ اي. Voilà، زوز يلوجوا في، كما قلت، زوز الخدمة نتاعهم انهم يعملوا des textes clairs، denses و de bonne qualité، ويكون ال public نتاعهم، ال public cible نتاعهم هو qui est le plus concerné بال article هذايا، و معناها هذيك هي ال priorité نتاعهم كي يجيو يكتبوا. اما الفرق بيناتهم في شنو؟ الفرق بيناتهم اللي l'objectif visé par le texte. باش نقولها simplement، ال copywriter يلوج باش يبيع، معناها ال copywriter ال travail نتاعو il a un style persuasif، il a un style percutant، معناها يحب يقنعك بحاجه، tandis que ال rédacteur de contenu web صحيح يحب يقنع، mais l'article نتاعو il est fondé sur une analyse de documents، sur une recherche de sources fiables. يحب يوري حاجة plutôt objective، صحيح فيها des nuances، mais elle est beaucoup plus objective que le copywriter. Donc في l'alphabet du copywriter، A stands for attention، l'attention. L'attention باش تجيبها، معناها اول حاجة ال copywriter يلوجها باش كي يكتب article انه يجيب العباد باش تقرا l'article، خاطر généralement des articles نتاعو soit des fiches produits، soit publicité، et cetera. Donc باش يجيبها ب des headlines. شنو هو ال headline؟ ال headline، surtout pas ما تعملوش confusion بين ال headline وال tagline. ال tagline حاجة اخرى، ال tagline هو ال signature، كيما par exemple Nike كي تقول just do it، هذاك ال signature نتاعها. ال headline هو c'est plutôt les titres، le gros titre accrochant. Bon، مش ديما يكون gros، معناها نعطي exemple، كي نقولوا ترا site on a révolutionné encore le Mac، كلمة encore تخليك تدخل وتحل وتشوف شنو صار، معناها شنو هي ال mise à jour الجديده. Donc هذيك A، attention. L'alphabet فما بعد ال A B. B stands for big promises. Big promises توا معناها خاطر اي produit presque في العالم ما تلقاش يصنعوا فيه شركة بركة ولا industrie بركه، يعني تلقى برشا يصنعوا منه. العباد ما عادش تشري le produit en lui-même، plutôt تشري حتى اللي يصنع في ال produit. العباد they don't buy the what، they buy the why. Donc انا انت شنو تزيدني؟ Le produit نتاعك شنو يزيدني؟ شنو هي الحاجة اللي تفرق باش نشريك انت؟ Donc كي تكون copywriter، اول حاجة تلوجها مع ال client نتاعك انه يوريك le produit نتاعو، شنو الحاجة spéciale اللي فيه. Je dis n'importe quoi، انا باش قايد في salle de sport par exemple، تجي salle de sport تقول لي كي تقيد في salle de sport نتاعي تنجم تترينا في مستير، في تونس، في سوسه. Donc انا باش نقول اه bon، ب abonnement برك نترينا في برشا بلايص، donc انا باش نختارك انت. هذيك هي ال big promise نتاع produit ولا نتاع service معين. ال C في l'alphabet هي ال call to action. ال call to action هوني ما تخافش من ال répétition، خاطر la répétition c'est la clé نتاع اي حاجة تنجح في الدنيا، soit تبيع، soit rédaction web، soit n'importe quoi. Donc ال call to action هي شنو نحب نوصل ال lecteur نتاعي يعمل، soit نحبو يعمل clic، soit نحبو يعمل visite. Soit يحبوا يعمل un achat يشري. Donc هذوكم الكل click ولا buy ولا register now، هذوكم الكلهم يتسموا في ال call to action. باهي، كنت تفكروا هوني قلت لكم comment se faire lire، حكينا على ال conception avant la rédaction. Donc une conception avant la rédaction, comment ça se passe؟ تقول لي انت rédacteur web، ماني نكتب وكهو. قبل ما تكتب، 75% من l'article يصيروا قبل ما تكتب l'article، تصير في ال recherche ويصير في structure نتاع l'article en lui-même. تقول لي انت في ال recherche شنو باش نلوج انا قبل ما نكتب؟ باهي، فما الحاجات اللي تتلوج اللي هما les mots clés. قبل ما نعطيكم des astuces كيفاش تلوجوا les mots clés، باش نفسر un point très important يظهر لي في les mots clés، اللي هو اي rédacteur web دوب ما بدا ولا عنده site صغير ولا انت ماكش تكتب معناها الحاجة multinationale ولا ال site كبير برشا، معناها خاطر تو فما des sites بالحق كبار، évitez les mots clés compétitifs. معناها اذا انت ال mot clé نتاعك digital marketing، يستحيل توصل تطلع في ال page الاولانية كي عبد يتابي digital marketing. اختاروا plutôt حاجة تتسمى long tail keyword. تقول لي شنو هو long tail keyword؟ نعطيك exemple سهل برشا. Par exemple, أنا توا je suis actuellement à la recherche d'un logiciel montage vidéo. أول حاجة باش نكتبها في Google logiciel montage vidéo. Après quelques recherches, je vais découvrir وحدي وحدي اللي أنا en fait je cherche un logiciel pour débutants. Donc ma recherche elle continue toujours, mais مرة هذه je vais utiliser le terme كيما meilleur logiciel gratuit montage vidéo pour débutants. Donc هذاك mot clé نتاعي ما عادش logiciel montage vidéo ولا meilleur logiciel gratuit montage vidéo pour débutants. J'ai de nouveaux sites صحيح، اما les nouveaux sites هذوما ils ont plus tendance انهم يوريوني الحاجة اللي انا نلوج فيها. Donc انت وقت اللي تكتب في l'article نتاعك، كي باش تلوج long tail keywords نتاعك هذوما قبل ما تكتب l'article، tu vas te concentrer sur un groupe de mots clés اطول صحيح، mais il est plus spécifique و c'est plus facile de classer en premier كي تكتب les mots clés هذوما. و puisque internet معناها c'est immense، c'est plus facile بالطريقة هذه باش تلقى باش de trouver le public، باش ال public cible نتاعك يلقاك كي تكتب في un créneau particulier. Se concentrer زاد على long tail keywords عنده un autre avantage، اللي هو à part انه باش يجيب لك un trafic important، اللي هو صحيح ils sont moins utilisés long tail keywords. معني انا اول ما لوجت ب logiciel montage vidéo، ما لوجتش بال long tail keywords، اما généralement العباد اللي يلوجوا بال long tail keywords هذوما من بعد باش يلوجوا بيهم، le visiteur qui va trouver ton site, il est plus susceptible d'acheter والا d'acheter معناها ton service والا ton produit، خاطر هو يلوج في الحاجة spécifique هذيك ولقاك انت فيها معناها. باهي، تقولي كيفاش نلوج les mots clés؟ كيما ظهر لي معناها كيما برشا حاجات في تونس، احنا on est généralement ديما نحبوا نمشيو الحاجات ال gratuites، les applications، les versions gratuites، la période d'essai et tout. Donc soit tu t'investis، تشري معناها il y a plusieurs outils معناها لل recherche de mots clés. Sinon انا ما ننصحش الحقيقة un débutant باش يشري، معناها نحسوا un investissement à long terme، خاطر فما برشا حاجات فيهم des gratuités، فما Ubersuggest، فما SEMrush، فما des extensions كيما Moz لل tout ce qui est concurrentiel، Everywhere Keywords، فما Google Trends زادت تنجم تطلع بها trends طالعين et tout. واللي ننصح اي عبد انه باش يلوج les extensions هذوما وحده. Donc ما تسمعش عبد يقول لك اه هذايا راهو احسن واحد، donc تقول انت هذا احسن واحد باش نخدم به. كان هو ديما انت تلوج وتخلق une panoplie نتاع des applications اللي يمشيو معاك انت، اللي يسرعوا لك في الوقت نتاع ال recherche، خاطر من الاول صحيح باش تكتب un article tu vas prendre une journée، mais après راهو un article باش تولي عندك وقت، معناها عندك ساعة باش تكتب فيها article ولا ساعات حتى معناها اقل. Donc انت تجرب تعمل des expérimentations، تشوف شنو هي l'application qui marche وانت تحسها elle marche vraiment، معناها كي تلوج les keywords هذوما، وتخلق معناها برشا application ات l'application تاعك. هكا ta propre création تبدا. بي كيما قلت بكري، sur internet يقراوك les internautes اللي باش تخمم فيهم. كيما قلنا، تكتب لهم حاجات simples، حاجات en harmonie، حاجات très bien structurées. وفما زاد جوجل اللي يقراوك، les robots de Google، donc لازمك تكتب حاجات SEO friendly. قول لي انت، انا في جوجل شنو نعمل باش طلعني من الاول؟ باهي، فما كان فما un point important نحبكم تشدوه معناها من l'atelier هذايا، اللي y a pas de règle absolue. L'absolu, il n'existe pas في digital. C'est un domaine ديما en évolution، ديما فما حاجات جدد. C'est un domaine de formation continue، donc كانك عبد قلوقي والا ما تعملش des mises à jour، je pense le domaine digital, c'est pas pour toi معناها. خاطر خاطيك. قلت لي؟ قلت لك خاطيه. Voilà، خاطر بالحق ما فماش règle générale، ما فماش عبد ينجم يعلمك كل شيء في ال digital. ال digital, c'est ta propre curiosité معناها. Donc ابسط حاجه باش نبدا بها، باش نحكي لكم على جوجل شنو نقول لكم تعملوا، اللي في ماي صارت حاجه فرعست برشا les internautes و les experts معناها في ال domaine تاع ال SEO. صار ال core algorithm update هذايا اللي bon الى معناها بالحق برشا عباد تجوجموا منه، برشا عباد، des sites كبار ولاو يطلعوا من الاخر، des sites صغار طلعوا من الاول. الدنيا تقلبت. ونحب نقول لكم اللي راهي ماهيش حاجه genre تصير مره بعد قداش، لا، جوجل يعمل 4 à 5 ساعات واكثر core update les algorithmes نتاعو، خاطر هما des algorithmes راهو اللي يخليوك تطلع من الاول. هو يدخل يقرا les articles ومن بعد les algorithmes نتاعو يخليو les classements يتبدلوا. Donc كي يعمل core update لل algorithme، لازمك انت وحدك وحدك ترجع لل site نتاعك، تعمل audit، تشوف qu'est-ce qui a marché بعد l'algorithme، qu'est-ce qui n'a pas marché، شنو هما الحاجات وكل. تقول لي انت، كان كيفاش نعرف qu'est-ce qui marche, qu'est-ce qui marche pas؟ نقول لك انا، جوجل بيدو ما يهبطهمش، خاطر جوجل يهبط لك حاجه كيما هذه، ما يعطيكش une liste الحاجات اللي à faire واللي حاجات اللي à ne pas faire. Donc انت لازمك وحدك وحدك you keep an eye on articles. Il y a des experts qui partagent gratuitement معناها les connaissances نتاعهم، يهبطوا des articles، يقول لك راهو في ال mise à jour الاخرى j'ai découvert اللي en fait كي تحط هذا قبل هذا تعطي de meilleurs résultats، اللي y a un ratio هذايا باهي les mots clés وهذا لا. Donc ديما لازمك تخلي الحاجه هذيك en tête، ديما لازمك انت وحدك وحدك تعمل، حتى كان عملت formation SEO، تعمل mise à jour لروحك. معناها ما تستناش information من حتى حد. L'information, elle est toujours معناها elle est toujours sur internet. ديما تلقى des forums، تلقى كيما قلت لكم des experts qui partagent leur savoir gratuitement. معناها c'est un domaine فيه برشا برشا savoir وبرشا partage de savoir. Mais صحيح يصيروا ال core معناها ال core updates هذوما في les algorithmes de Google et tout، mais ديما يقعدوا حاجات ديما باش يطلعوك من الاول في les recherches، حاجات نقولوا احنا معناها الحاجات ال basiques. باهي، نعرف انك انت باش تزيد، انت déjà باش تكتب ومن بعد باش تزيد un mot clé, tu dois l'intégrer في وسط الكتيبه نتاعك au fur et à mesure sans dégrader la qualité de ton message. C'est contraignant, c'est pas toujours aussi évident que ça. اما حاجه مهمه زاد، تقول انت هاي مالي انا تنشد l'article et je le bombarde معناها de mots clés. لا، c'est pas ça، خاطر كي تعمل sur-optimisation، معناها جوجل ماهوش، les robots ماهمش aussi bêtes que ça. كي تعمل une sur-optimisation لل article نتاعك، l'article, il sera pénalisé par Google. Donc, لازمك tu intègres les mots-clés d'une manière intelligente. زاد لازمك تعمل hiérarchisation sémantique لاي حاجه تكتبها، تعمل optimisation لل page web, c'est très important معناها باش très important في ال ranking. تعمل une structure لل contenu كيما قلت لكم بكري، structure انا c'est important soit لل lecteur soit les robots معناها les moteurs de recherche. معناها ال site لازم يكون واضح، لازم يكون harmonieux, très bien structuré، فيه introduction، فيه paragraphe par exemple، فيه des sous-titres، كل sous-titre يتناول الموضوع، يكونوا كلهم harmonieux et tout. حاجه اخرى مهمه زاده في l'optimisation هي les balises, les méta-balises. تحط title، description، headings، quotes مثلا، هذوكم الكل لازم يكونوا حسب قواعد معينه. Le gras et l'italique، اما زاد à ne pas abuser، مش كل كلمه تردها gras ou italique. Les encres de liens, les liens internes et externes, c'est très important في وسط un article. Et il y a des règles زادة في l'intégration du contenu. فما حاجات تعمل لهم encodage، حاجات تعمل لهم du copier-coller. باهي. نوصلوا توا ال partie نتاع un freelanceur. تقول لي انت انا ك freelanceur ولا نحب نولي un freelanceur ولا نحب نولي un rédacteur web tout court، باش نبدا ولا شنو نجم نعمل؟ En fait تنجم تكتب des articles لعباد اخرين. Les articles هيكم ينجموا يكونوا des wikis، des fiches produits، reviews نتاع products، articles d'actualité، etc. معناها une infinité، il y a des typologies للحكايه هذه. ولا تنجم تكتب des articles pour ton propre blog et tu le monétises، معناها ال blog نتاعك. لهنا فما trois étapes: فما creating the blog، creating content، ومن بعد driving traffic to the blog. Il y a plusieurs méthodes: SEO كما قلنا، l'optimisation، social media surtout. تقولي انت l'article، انا article كتبته وين نهبطوا معناها pour le partager؟ Facebook وهكا. Social media راهي ماهيش Facebook. Social media c'est un معناها il y a plusieurs réseaux sociaux. Surtout في ال domaine des articles، انا اللي لاحظته اللي من احسن الحاجات Reddit و Quora. فما زاده في les plateformes، il y a une astuce للعباد اللي تلوج وين partager les articles نتاعها: Medium. Medium مش تكتبوا فيه les articles. فات فما باش تعمل، تجي في Medium تكتب partie من l'article نتاعها ومن بعد elle insère un lien يهز لل site نتاعها باش تكمل تقرا l'article في ال site. Donc فما برشا des astuces هكاكا. اما انا ننصحكم Quora و Reddit، بالحق كي تحط فيه يجيب لك trafic، معناها العباد sont très intéressés par la lecture. Keywords كيما حكينا قبيله، très important keywords لل trafic. تقولي انت في اما plateforme نجم نكتب؟ فما une infinité de plateformes، كل عبد شنو هي ال plateforme اللي تمشي معاه. سامحوني، فما Textbroker، فما TextMaster، فما Scribbr، فما Great Content. Les plus connus هما Upwork و Fiverr. Ce que je recommande لاي عبد، évitez Fiverr، low payouts و shitty clients. معناها Fiverr ياسر في il est très peuplé لدرجه انه ال payouts ياسر خايبين وال clients زادا يكونوا exigeants par rapport، معناها rapport قداش يخلصوك قداش باش تخدم ماهوش باهي. What I recommend the most هو Upwork ك plateforme، اما it's hard to get approved on Upwork، معناها لازم عبد صبوري ويخدم عليها الحكايه، surtout when starting out، خاطر لازم يكون عندك portfolio قوي to get in. Donc Freelancer.com زاد. سامحني؟ Freelancer.com زاد باهي. فما Freelancer.com، فما WriteUpp تونسي وفما هي المشكلة احنا، هي المشكلة فاش انه ال méthode paiement فماش، فهمت؟ Donc هذيك هي اللي التصعب فيها. صحيح، هذيك في ال domaine du freelance الكل. اما انا معناها شو نقول، كل عبد باش يبدا دوما يبدا راهو big chance اللي your first client، client تاعك لو هو عبد تعرف. Donc brand yourself، قول للعباد الكل اللي انت rédacteur web، خاطر ديما فما واحد من l'entourage نتاعك qui a besoin d'un rédacteur web، معناها وباش تحقق un certain moment، معناها un moment ou un autre. Donc كيما قلت، your first client بالحق chance كبيره باش يكون عبد من l'entourage نتاعك. هذوكم العباد اللي تبني بيهم ال portfolio نتاعك من الاول، معناها تبني بيهم ال portfolio نتاعك من الاول، خاطر au début معناها صعيب، حاجه صعيبه to get your first client، اما من بعد لازم تعمل marketing لروحك. Voilà، brand yourself. حتى من بكري كي حكينا على les réseaux sociaux، sur LinkedIn، معناها tu peux avoir des clients. انت تكون your own brand. كان ما عملتوش على ال personal branding formation بالحق. يا باش نعملوا من بعد ال formation بعد. خاطر c'est très important، très important. ساعات العباد يضروا رواحهم برواحهم معناها، والا هما ما يحكيوش assez على رواحهم معناها. Donc في les étapes نسميها الحلزونه هذيا نتاعكم، من الحاجات اللي لازمك تعملهم باش تكون un rédacteur web ولا un freelanceur en général، مش حتى كان في ال domaine de rédaction. اول حاجه، apprendre à se connaître. لازمك تعرف روحك de quoi t'es capable، شنو هما les points faibles نتاعك. ما تبروبوزيش حاجة ما تنجمش معناها، تعرف روحك ماهيش في الامكانيات نتاعك. ثاني حاجه، tu dois identifier tes clients. تجرب تخدم مع des clients. صحيح باش يجوك ساعات كل client ياسر خايب وكل، اما من كل client باش تتعلم لين يولي عندك un profiling واضح في مخك على اما هو ال client اللي انت تحب تخدم له وما هو لا. Troisièmement، tu dois construire ton offre. لازمك تعرف l'offre نتاعك شنو، انت شنو تنجم تعطيه، شنو الحاجة اللي تعطيها de plus. Est-ce que surtout احنا في تونس معناها on est trilingue، الاغلبية نحكيو ثلاثة لغات، اللي هي حاجة مش évidente جملة راه في العالم. C'est un point fort معناها انا نراه، donc تنجم تخدم عليها برشا، surtout quand tu travailles avec des étrangers. Quatrièmement، tu dois trouver ta communauté، خاطر يخدموا بعضهم راهو ال communauté تاع ال freelanceurs في اي domaine. Les développeurs يسوتريتيو عند بعضهم، كيف كيف les rédacteurs web. لازمك ديما تلقى ال communauté نتاعك، تلقاها على Reddit، تلقاها على، bon، Reddit اكثر حاجه، اكثر من les groupes Facebook. انا ديما je préfère Reddit على les groupes Facebook. Cinquièmement، tu dois comprendre tes clients. لازمك تعرف ال client شو يحب. وني ننصحكم، surtout كان تخدموا مع client تونسي، حاولوا انتوما توريو لل client شنو يحب. معناها ما تمشيش في مخك فهمتك اش تحب، خاطر ال client باش يقول لك عاود وعاود وعاود، والوقت راهو فلوس. معناها ما تحسبش اللي انت تعاود ذاك معناها juste عملت مرتين essai، عملت مرتين، ثلاثه، اربعه، هذوكم في وقت، والوقت فلوس. لازمك tu comprends le client، sinon هو يكون ماهوش satisfait وانت تضيع وقتك. Sixièmement، tu dois te rendre indispensable. شو معناها te rendre indispensable؟ كيما حكيت من بكري، j'attire un عبد، je l'intéresse، mais après le plus important، c'est de le fidéliser. Un client satisfait يجيب لك un autre client، un client satisfait يرجع لك مرة أخرى كي عنده خدمة ليك أنت. Donc ديما tu dois te rendre indispensable. كون حاجة عندها une valeur ajoutée، عندك حاجة de plus على العباد الآخرين. باهي، sinon كانك مازلت tu hésites carrément، est-ce que le métier d'un rédacteur web، c'est fait pour moi ولا لا؟ حاجة simple، métier، قبل ما تبدا تشوف ton niveau de langue في ال langue اللي انت تحب تكتب بها، عربيه، الفرنسيه، الانجليزيه. فما حاجة مثلا انا لاحظتها برشا في domaine de rédaction web، برشا يجوك يقول لك اي نكتب بالعربيه، بيرو معناها احنا نحكيو عربي، يكتب بالعربيه، après il s'avère معناها اللي هو ما يكتبش كلمتين عربية صحاح ورا بعضهم معناها. Donc لازمك tu vérifies ton niveau de langue في اللغة اللي انت باش تكتب بها، ما تتجرأش على اللغات هكاك. ثاني حاجة مهمة على الاخر هي ال curiosité. اذا انت عبد بطبيعتك t'es pas curieux، ça va pas le faire، خاطر باش تلقى روحك تكتب على حاجات ما تعرفهمش. معناها يجيك عبد يقول لك اعمل لي انا fiche produit نتاع ميكانيك، وانت ما تفهمش في ال mécanique، en même temps t'es pas curieux pour faire assez de recherches، ça va pas marcher. لازم تكون عبد عنده une curiosité، يلوج، تعطيني اي domaine نكتب لك عليه. لازمها discipline زاد، خاطر من الاول ما فيهاش فلوس sincèrement، معناها c'est une discipline، معناها خدمه. لازمها inspiration، ساعات تحير ما تلقاش l'inspiration، donc تلوج une méthode d'inspiration qui te va وتقعد تخدم بها، خاطر اذا تظهر لي c'est de l'art la rédaction معناها en quelque sorte. لازمها زاده فيها beaucoup de contraintes de temps، donc لازمها une organisation واضحه. وحاجه la plus importante هي l'évolution. لازمك ديما كل ما تقدم تعاود تعمل évaluation وتشوف روحك وين وصلت، وين قدمت، تعمل mise à jour لروحك، تعمل drafts، et cetera. Donc هذوما les grandes lignes. هو c'est un atelier d'initiation à la rédaction web. هما الحاجات اللي انا واحدة من الناس كان حضرت. Atelier d'initiation معناها خممت شنو الحاجات اللي كنت نحب نسمعهم، ما حبيتش نعمل اتولي طويل، surtout معناها بعد باش يجي وقت سحور ورمضان وباس فما عندكم مسلسلات وكل، donc حبيتش نطول عليكم. Et après juste نوصلوا كان عندكم des questions. Bon, bravo, يعطيك الصحة، يعطيك الصحة ريهام. Et après quelqu'un يعمل performance باهي كيما هكا ماراثون حسنا، on le félicite برشا برشا، يعطيك الصحة. L'atelier c'était matière assez simple à digester. بعد شقال فتر تنحينا ال slide، خلينا نحكيو. Il y a quelques mots clés لازم الجماعة يرجعوا لهم s'ils ont bien suivi, s'ils ont noté. Il y a plein de questions جايينك، يعطيك الصحة. انا حبيت نعمل parenthèse بعد نختفي كالعاده. نفسر لكم حاجه، كيفاش العباد شكون اللي يحب rédaction web. الناس الكل كي تعرفوا Tuniscope ولا وتعرفوا Tunivisions وتعرفوا مرحبا.tn وترحبوا تعرفوا برشا sites web. دقيقة دقيقة برك. اي حط باش تحكي ولا باش نحل الباب دقيقه. حط mute، حط mute في اي Vas-y. Donc les sites web, comment ils fonctionnent؟ كيفاش دخل فلوس؟ Eh ben دخل فلوس grâce حاجة برك اللي هي rédaction web. Le contenu في ال site يخليك تجي على ال site. شنو فما في ال site هذا؟ Est-ce que vous avez remarqué اللي في Mosaïque FM و Tuniscope كلهم فيهم pub من فوق، قلتوها ولا؟ يمين. اي déjà انت مرة فاتت حكينا فيه الموضوع. Donc ال pub هذيك هي هذيك ال pub هذيك elle rapporte des milliers de dinars par mois et elle permet aux sociétés de bénéficier de cet avantage نتاع ال pub كل شيء. Donc حتى واحد انا dernièrement بس صبيته malheureusement صبيته dernièrement يا ريهام، صبيت شيك جاني نتاع 3 blogs من سين جمله، 3 blogs spécialisés niche صغيرة في quelques inactifs, malgré ça جابوا لي 77 اورو خاطر فيهم un contenu très bien ficelé. واحد يحكي على الفوتو، واحد يحكي على ال communication، واحد يحكي على ال domaine تاع ال énergie، وثلاثة inactifs mais فيهم info que tu peux pas trouver. ساعات parmi les techniques تاع قبل انا خاطر انا j'ai commencé à bloguer en 2003 معناها، donc j'ai toutes les techniques نعرفهم. ساعات les infos de niche اللي هما industrielles ولا demandées لو زعما ما نلقاهمش je crée un article directement. ساعات نسمع حاجة en podcast, j'en fais un article aussi ولا j'en fais un atelier. ما عرفتش كان تعرفوا SoundCloud معناها il faut juste اي بالطبيعة. تو المرة الجاية نعملوا atelier plus avancé مع جيهان خاطر ماهوش حكاية نتاع ساعة ولا ساعتين، لازم plusieurs séances. جاي تحب له برشا الوقت. صح التكنيك تاع rédaction نعاودوا اتولي اخر يكون نجيبوا حتى معنا اسلام ريتاب وكذا. فيما حكاية ال paiement c'est pas un problème, c'est un détail, c'est pas un problème. طفيت الضوء déjà وليت كاني شبح. اي في ال paiement راهو il y aura toujours des mauvais, des bons clients في اي domaine، في ال rédaction web في domaine اخر. وانا نقول il faut pas s'énerver, il faut pas lâcher les bras من الاول كان جيت على mauvais client, ce sont tous des leçons. ال client حاجة كيما الاصحاب في الدنيا، عباد باهيين عباد خايبين، فما des clients باهيين راهم اصلا يخلصوا. عندك جوجل يبعثوا شيك ب Citibank اللي هي internationale تصب direct، قصوا شوية فلوس هكا هو. فما شكون يخلص بال Western Union، فما شكون يخلص transfert تاع بنك direct، فما شكون يخلصك على compte PayPal. كان PayPal donc مش شكون عنده PayPal mais c'est faisable. كان صاحبك عنده carte internationale لازم يخلص كيف كيف. معناها فما plusieurs انت انتج وبعد نشوفوا حكاية الخلاص كيفاش تجي، c'est pas un problème. Mais انا نحكي لكم حكاية صغيرة زاد حكاية rédaction web. عندي un ami من قليبيا اسمه XYZ، عمل لنا blog حتى كلمة بال espagnol، mais يعرف اللي في l'Amérique latine il adore les stars, il adore les stars d'une façon incroyable. كيما احنا العرب نحبوا خالد عجاج وكلاسين كل كيش ما نعرفش انا وافي كل شيء. عمل blog، شو يعمل؟ ياخذ les meilleurs articles نتاع يحكيوا على les stars هذوما ويحطها على ال blog نتاعو، ما يحكي حتى كلمة بال espagnol. يبقى وصل une période لاهي بال blog نتاعو يدخل في، نحكي لكم انا 2004 2005 2006، دخل في $200 في الشهر. Bon c'est pas c'est mauvaise pratique, mais نقول لكم حاجة اللي راهو ال blog bien que العباد احنا تونس ما نقراوش وتونس ماهيش cible. Arrêtez de penser c'est le standard tunisien. اذا كان تخمم تركز مع تونس تلقى روحك حال page Facebook وترجع like وعلى smileys هكا حدك غادي ما حتى شيء. إيه مش هو كان، سامحني دقيقة الكريم، راهو زاد مش كان les blogs راهم يعاونوا، فما حتى les chaînes YouTube ولا لا. احنا اليوم نحكيو على l'exemple rédaction web. Rédaction web. Les blogs راهو si vous avez ثم انا نعرف عباد كي تقول انسان عادي، اما هو تلقى عنده l'un des meilleurs blogs حاجة معينة ويدخل منه فلوس carrément عايش بيه. انا نعرف كان عندي un ami عنده blog، c'était le meilleur blog في الدول العربية نتاع يحكي على التكنولوجيا، le meilleur. Donc هاشم الأطرش، ما نعرفش كان يسمع فيه ولا حاجه. Bon توا ظهر لي في الخليج السيد التيران، mais c'était le premier qui a commencé un site avec un contenu très intéressant يحكي على التكنولوجيا في الدول العربية وطار تيران، والسيد même pas عنده الباك. ايه فما برشا. فما des créneaux معينين في ال web qu'il faut maîtriser. L'un des créneaux les plus faciles à conquérir, c'est les rédactions web. Ils ont une bonne plume. مش مشكلة اخويا عبد الكريم، اخويا الحكاية ذي راه هذه شنو امين؟ مانجا. امين ناقص. هذاك لوفي نتاع مانجا ولا اني ايش يا جماعه؟ اسال الجماعه. الاولاد شنو هذاك؟ ايه لوفي هذاك ولا هذا شباب المستقبل؟ فما حد اللي حسهم يعرفوا. اي لوفي تاع One Piece. اي لوفي. One Piece. لوفي نتاع One Piece، تاع One Piece، One Piece. هي اسمه لوفي راه. اي فهمتوا ولا إيه؟ هذه باش donc باش نركز، راهو ال blogging مو سهل، ياخذ وقت باش تتعلموا، باش rédaction باش maîtriser une fois. هذاك علاش حبيت نركز avant de chercher rédaction web ولا اي domaine، خاطر توا في ال domaine digital صحيح انا نشوف اي عبد باش يدخل يتعلم اي حاجة هو intéressé بها، فما فرق بين انك تتعلمها وبين انك تخدمها، خاطر كي تخدمها وتخدمها d'une manière خايبة قاعد تضر في برشا عباد قاعدين تعبين ويخدموا فيها d'une manière باهيه، معناها qui investissent de leur temps، من وقتهم ومن جهدهم باش يتعلموا حاجه. انا مش من العباد اللي نمن اللي كل عبد لازم ديبلوم في domaine، حاجة ما نمش بها الجمله. نجم من غير diplôme tu excelles في domaine معين، mais pour exceller il faut du travail، soit tu bosses soit لا. معناها باش قبل ما تقول je veux devenir un rédacteur web، جرب اكتب في les plateformes. صحيح فما des plateformes يعطيك des notes خايبين وانت تستحق des notes باهيين، بدل ال plateforme، تقعد تجرب، تقعد تعمل في des formations continues، تحضر formation هذه اللي حضرت، تقول انا مثلا عملت formation عندي عامين هكا ما عادش نستحق باش نعمل formation. C'est pas ça راه فما ديما des mises à jour، فما ديما حاجات جدد تنجم تتعلمهم، تشوف des experts كانك مازلت من الاول ما تعرفش كيفاش تلوج وحدك الكل. انا ديما ننصح معناها العباد تعمل des formations، تشوف comment chercher، خاطر انك تشوف وين تلوج وتتعلم وتلوج les créneaux معناها اللي تنجم تلوج فيهم et tout، c'est très important. اذا انت عبد معناها ما عندكش cette longue haleine pour chercher، pour évoluer digital، راهو c'est pas ça، كله فيه des mises à jour، فيه ديما des nouveautés. تنجم تتعلم des experts كيما تنجم تتعلم من عبد انت تحسه اقل منك ويجيب لك information جديده. اي حاجه، يا جوجل يا Reddit يا Quora، هذوكم يا les forums زاد، لازم يكونوا هذوكم tes alliés، tes meilleurs amis، ولازم تعدي فيهم برشا وقت وتعمل des recherches معناها. Déjà تو فما شكون معناتها في الشات تو قاعد نقرا قال لك كاني معناتها نخدم في ال blog، فهمت؟ فما شكون قال لك كاني معناتها ايه ال blogger في اكثر فلوس من les plateformes الاخرين. ايه normalement فما copyright، يعني Google AdWords هذا في راس بريكا. هو تو بالحق اللي ريتهم الحقيقة اللي كاتبين الحكاية هذوما ديما نقولها هما جماعة ولاد l'info، فهمت؟ يا يبدا قاري bac info يا تو يقرا في الجامعة info، معناتها قليل وين تلقى انت جماعة مثلا شكون ماشي لك sciences ولا ماشي لك lettres، معناتها امور littéraires ولا امور mathématiques، هذوكم لا، الاكثريتهم جماعة l'info يبداو مختصين فيهم، فهمت؟ Donc اني ماذا بيا ديما نقول راهو حلوا افاقكم الحاجات الاخرين، تعلموا حاجات اخرين، خاطر راهو مش صحيح انت مغروم مثلا. في نفس الاطار مع كلامك، je pense بالعكس العبد قاري info c'est beaucoup plus important انه. يتخصص في domaine معين، mais en même temps il touche معناها un peu من كل شيء، خاطر معناها domaine ولا فيه concurrence. Donc raison de plus اللي انت تكون تقرا في info انك انت تزيد معناها tu approfondis tes connaissances وتزيد تكون curieux، خاطر sincèrement معناها je peux comprendre اللي قريو فيكم في fac info، معناها كيما اي faculté اخرى وكيما اي domaine اخر، ساعات tu tombes sur un prof qui est bien، qui fait des mises à jour، ساعات prof يجيب لك cours من عام 1090 يقري به معناها. Donc انا اللي ننصح تقرا info وتقرا في domaine اخر، surtout كان تقرا info ديما انت تعمل des mises à jour، ديما انت تلوج شنو صاير جديد في ال domaine نتاعك، وديما انت تغرم روحك بال domaine نتاعك pour exceller. Il ne suffit pas d'avoir un diplôme، راهو ما تقولش انا تخرجت، c'est bon، باش ناخذ خدمه، باش نمشي شبي startup فلانيه ما تقبلنيش، تقبل عبد مش قاري. خاطر هكا. انت تفرض روحك تو في اي domaine، surtout في ال domaine digital، انت تفرض روحك مش بالدبلوم، تفرض روحك ب les connaissances نتاعك. توا احنا توا اول حاجة question نسال الجماعه: est-ce que c'était intéressant ولا لا؟ Est-ce que vous avez raté des mots clés؟ يا جماعه، est-ce que c'était intéressant ولا لا؟ Yes. Yes. C'était super intéressant. حتى كان فما des critiques، انا c'est ma première visio، donc je suis très intéressée par هكا des remarques ولا حاجه. Je rappelle اللي هو جماعة كلهم اكثر نتاعهم تو في المستير، اللي عنده question يمشي الصباح لدارك 7 نتاع الصباح، 6:30 de préférence، يدق على الباب بالقوي بالقوي، يدق بحجره ولا حاجة قويه، يقولها normal. عاد غدوه ما فماش تحريك، غدوه ما فماش عاد، خاطر حضر جوالين، donc من بعد نهار الثلاثاء ان شاء الله. لا لا، ما فماش حضر جوالين، ما فماش. لا، غدوه فما، غدوه السبت واحد واثنين. لا، فما interdiction باش تنقل بين البلاد وبلاد. ايه، وبين المدن زاد ولا قاعدين نعوموا، راهو déjà قاعدين العباد تعوم. عبد الكريم برجلي لازم تجي تعمل حذانا غطس. هاني جاي. قرعيه مليان مارينا. اي جي هو اللي كترسي كل شيء جا بحذانا، مرحبا. انا بديت باش نجي pour plusieurs formations في هذيك السوسه، وبدات نطل غادي، وانا طلع جماعه، عندي برشا اصحاب في صيادة، الاكثرين صيادة نقابلوا في mi-chemin اللي هو المستير، donc ça sera normal ان شاء الله نتقابلوا في حداكم. Donc توا est-ce qu'on peut passer aux questions؟ يا جماعة حلوا الميكرو، اسالوا، ما تحشموش، ما يسالش. يكون عندنا des questions. انا عندي question. حل ال cam، حل ال cam، ما تحشمش. بالنسبة لل cam عندي مشكلة في ال PC، ما تعرفش نجم مش نكتب بالتليفون، سامحوني. نعرف اللي c'est important معناتها في training انه عبد يحل كاميرا، هذيك peut-être اول critique، معناتها انه معناتها علاش ليه مرة جاية في training اخر تطلب معناتها من les participants، انا ما جيتش من الاول، ما نعرفش est-ce que طلبت ولا لا، انا juste تطلب منهم انه الناس الكل تحل كاميرا باش حتى ليك انت تنجم تشوفوا وجوههم وكل، peut-être يكون خير. فما شكون زاد ما يحبش راهو. ما يصيرش، حلو ال cam، خلينا نعمل photo de groupe virtuel وبعد. بالله باش نحب نقول حكاية جاني message في ال privé، دقيقة بركة ليا. اي سامحني. قالوا لي est-ce que فما نحبوا نخدموا ال pratique. هذه c'était un atelier introduction، مازال برشا. C'est un domaine très large، معناها ما نجمش. خاطر déjà معناتها، خاطر كان باش نقول لهم زاد راهو تحب لكم برشا وقت باش تزيدوا تتعلموا قبل ال pratique، donc خليكم. لا لا لا، انا نمن اللي تتعلم وانت تخدم. اي ماما يملوا زاد يفهموا زاد بالضبط، وبعد يبداو يخدموا على رواحهم. هي déjà le fait كحتلم الشاهيه déjà c'est déjà bien، كحتلم الافاق وعرفوا شو de quoi il s'agit. اسمعني، احنا dans 2 3 semaines. فما كان الخدم déjà copy ليتها توا .tn، copywriter.tn يلوجوا. اي، على rédacteur. يلوجوا على rédacteur. باهي يا جماعه، بالله كان تحلوا ال cam لحظه، نعملوا photo de groupe وبعضنا نسكر، بعض نسكر، ينجم يحل ال cam بالطبيعه. راني connecté بالتليفون انا. ما يصيرش. عسلامة. فما حتى حد عنده صحفه نتاع صحلب ولا حاجة نسكر كي؟ لا، تاخذ قهوة كحلة. قهوة كحلة. اه، sans sucre. اخي اسراء ما جاتش معنا. اه هي اسراء déjà موجودة. يا اسراء وينك؟ لاباس؟ وين الشعب، وين الجماعة نتاعك؟ قاعدين يتفرجوا في sur live Facebook. بالله يا جماعة، اسراء عندها un groupe très important اسمه Douze Youth Opportunities. Elle est en train de faire un excellent boulot على الاخر على الاخر. Déjà organisé un BIR وتصلي على بها، très active. وانا نوعدها في اقرب وقت نطل غادي، خاطر عندي برشا اصحابي غادي في دوز. مرحبا. عملنا راهو برا يا ريحام، عملنا ريحام صحيت. ريهام سامحني، ريهام عملنا un bootcamp تاع blogging في دوز en 2012. مشينا car كامله، on était 20 personnes، عملنا غادي bootcamp على ال blogging و c'était excellent مع شو اسمه، وين هو ولد عمك نصر، ولد عمك علي، وينك؟ مش معنا الليلة؟ مش معنا الليلة. هاي باهي. Donc تشيز. Voilà، يعطيكم الصحة يا جماعة. Donc les questions، sinon انا عندي اسئلة راهو بلاصتكم. انا عندي سؤال الحقيقة قصيت عليه يا جماعة. نسير شنو؟ ساعة قبل كل شيء، أنا راني من staff iDebate. بكري سألت على staff iDebate أما ما قلتش اسمي، هذاك علاش. سامحني. في بالي على إيمان، أما إيمان ما نعرفش est-ce que حاضرة معنا توا ولا لا. Juste question تاعي هي معناتها juste كان تنجم تفكرنا في حكيت على ال keyword والكل، كان تنجم تفكرنا شنو هما les plateformes اللي خاطر أنا بقيت نقيد فيهم أما ما كتبتهمش، معناتها كنت نجم تفكرنا. قبل ما نكمل، قبل ما نجاوب ريهام، désolé ريهام، قبل ما تجاوب، ton slide seront en ligne بعد باش نحطو quelque part. اي. Voilà، باهي، vas-y. به، فما SEMrush، فما Ubersuggest. انا يعجبني Ubersuggest تاع نيل باتل. نيل باتل هكا c'est mon coup de cœur هذاك. وفما Keywords Everywhere extension، كان ما تحبش معناها تحل ال site الكل، Keywords Everywhere extension. فما Moz زادا extension. Sinon فما الحاجات ال basiques نتاع Google Trends و تعمل اذا نستعملهم الكل راه sincèrement. وساعات كي يبدا le terme très spécifique نستعمل حتى des نحل وقتها ونلوج des applications اخرين وكل comme ça. معناها de un كي تبدا عندي approche نتاع plusieurs sites، surtout في ال gratuité يبداو illimités، donc كل site ناخذ حاجه، نخلق وحدي l'application اللي حقها تكون payante اما نخلقها لروحي gratuitement. Sinon انا personnellement je préfère Ubersuggest، mais il y a plusieurs معناها sites sur internet اللي تنجم تلوج فيهم، وانت وال site اللي تلقى فيه راحتك معناها. Oui، merci. Je t'en prie، عايشك. بالله نحب نسأل حاجة ريهام على حكاية فما شكون يقول لك راهو لازم Google Ads، فهمت؟ هي هذيك مشكلة فاش فما، خاطر بالحق des blogs يستحقوا كان Google Ads، مش لازم توصل nombre معين من Google Ads، معناتها nombre de vues باش انت تنجم معناتها تخلص وكله هذيك الكل، فهمت؟ معناتها déjà جاتني question est-ce que شنو معناتها شنو يجبوا يعملوا وشنو هما الحلول، فهمت؟ حلول لشنو بالضبط؟ سامحني ما فهمتش question بالضبط، كنت نجم ما عندها فماشي حل اخر à part انك انت تعمل معناتها من غير Google Ads، فهمت؟ فما هو راه من غير Google Ads tu peux monétiser ton blog، par exemple tout ce qui est affiliate. مش عبد كنت تحب تحكي في اكثر sujet؟ اول حاجة pour les blogs، تنجم انت تمشي لاي شركة تحب تعمل publicité وتعمل معها affiliation وتولي تحط ال publicité تطلع طالع، خاطر عندك partie تاع ال ads ذيك تحط فيها الكود نتاع ال publicité. Mais pour simple gestion plus simple، اسهل حاجة هي Google Ads. باش توصل النهار باش تعمل banner نتاع marque معينة مثلا، c'est vraiment simple à faire في partie في ال back office، نابيل back، ما ادري حكيت back office نتاع ال WordPress ولا نتاع ال Blogger، تحط ads انت عاملها بالذمه لحاجة معينة. فهمتك، فهمتك. هو فما application تاع affiliate طلعت جديدة تونسيه، اما مازالت في بالي فما application باش تطلع. انا cible pas ال blog، cible les réseaux sociaux، بوستيني اسمها. بوستيني، voilà. بوستيني. اما مازالت ماهيش aussi active que ça. Voilà. Elle bosse, elle cible les réseaux sociaux, elle ne cible pas vraiment les blogs. Blog. Voilà. هذاك ال problème. معناتها فما برشا طرق، هما هذاك واش نقول. فما l'affiliation، معناها اللي انت tu insères un lien يهز le produit. اي صحيح. Donc انا هذاك انا شنو نقول كان بالحق معناتها حاولوا عملوا le maximum انكم باش تتعلموا، فهمت؟ خاطر بالحق domaine راهو domaine هذايا راهو domaine ياسر مطلوب، فهمت؟ وال domaine هذايا معناتها تنجم تعمل به مصورة اللي تحب انت، معناتها حتى انت قاعد في الدار تنجم تجيك الفلوس وانت قاعد، فهمت؟ نعرف معناتها بالحق شكون اني déjà هو معنا حاضر توا ما يتكلمش نعرفه، فهمت؟ في نهار برك ضرب قرابة $1000، كان قاعد ركح تك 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 في نهار وضرب $1000. فما زاد les dropshipping، احنا كملنا فما les dropshipping زاد ننصحكم بهم برشا، فهمت؟ les dropshipping خاطر توا ماشيين عندك كيف Shopify فلوس ما هي فلوس، واسال اللي مجرب بالحق، واسال اللي مجرب معناه. Donc mais généralement ال métier نتاع déjà بعثت لكم ال lien، عملت groupe تاع واتساب نتاع جماعة نتاع rédacteur web كي تحبوا تدخلوا له جو معنا. Mais pour les rédacteurs web راهو ça marche très bien là. فما أسئلة آخرين؟ دقيقة برك. Si vous avez pas de questions راني نسأل، لازم نسأل. ثم حاجة très importante اللي هي داخله في ال SEO مش داخله في ال rédaction web، اللي راهو جوجل ديما ياخذ بعين الاعتبار ال contenu local par rapport le contenu international. اذا كان عندك انت un blog في تونس يعرفوا في تونس hébergé تونس ولا كل شيء، اذا كان فيها contenu راهو باش يبدا هو مبجل par rapport ال contenu international. بالطبيعة لازم خدمة تكون صحيح كل شيء، لازم SEO déjà نعمل بتو اتليه حكاية SEO ان شاء الله. يلزم atelier SEO برجولي، خاطر c'est un domaine très vaste راهو ديما في des mises à jour et tout. سلام، j'ai question كي انت مثلا قلت باش تخدم على معناتها un domaine tunisien، معناها هوني في تونس مشكلتك ما فماش، اول حاجة فماش برشا ads، ما فماش معناتها برشا مع جوجل. باهي اسمعني، ديما نقولوا think globally، انساها تونس. باهي هاي مشكلة، و malgré ça حتى في تونس il y a plein le terrain على الاخر. اي مشكلة قبل احنا كي كنا معناتها نجموا لينكيو معناتها les comptes AdSense نتاعنا على البرا ونخلصوا باليورو، كنت معناتها ça va، معناتها فما مداخيل وفما معناتها audience باهيه، وليت حتى كي تطلع انت في ال keywords هذوكم كي تحطهم وليت تنجم تطلع حتى في les résultats في ال recherche من الاولاني. كي تو بدلت الجوجل معناتها ال politique نتاعها، ولينا ما عادش نجموا معناتها اول حاجة العباد اللي كانت تخلص باليورو عامله معناتها ال base نتاع كوني هي link ال compte نتاعها معناتها على un compte européen تنحت، والفلوس الكل معناتها مشات. déjà فما شكون كنت تخدم معاه خسرت presque 2000 اورو حاجة كيما هكاكا، خسارة كبيرة. ومعناتها تو طاحت معناتها طاحت ال coût كبيرة برشا، فهمت؟ على جوجل مثلا نحكي لك. لا اسمعني، انت جوجل ال compte نتاعك حاطه منين تخلص انت؟ شنو ال récipient تاع خلاص؟ انا déjà قلت لك ça fait 3 jours 4 ايام، خاطر هو جاني عنده 2 mois جاني للدار الشيك باسم السيتي، صبيته في البنك، راهو تمشي للبنك تمشي لل guichet تعمل الورقة هذيك نتاع الشيك تصبر روحك هكا هو. هذه من جوجل راه. اي déjà ملينكي مع compte في البيات، فهمتني؟ compte نتاع البيات عامل له معناتها. لا le mieux cocher l'option يجيك شيك، خاطر tu peux pas linker مع compte في البيات راه. ايوا كيفاش يجيك شيك؟ يجيك هو numéro يجيك normalement، يجيك ماسو كبير وفيها chèque سيتي بانك يشبه برشا الفيزا. déjà وريتو الجماعة، تمشي لل guichet نتاع البنك معروفة سيتي بانك، تعمل اسم واللقب وال numéro تاع ال compte نتاعك، يتصب لك في 3 4 jours، ساعات 5 ساعات جمعه max، aussi simple que ça. فمش علاش تربطوا معناها بال compte، انا pas تربط. ممكن خاطر اللي ما جيتهمش هيك الورقه، ماك انت تعمل compte Google AdSense وتحط لهم l'adresse وكذا، فهمت؟ فما عباد توصل لهم من ال vérification، هيك الورقة نتاع ال vérification اللي فيها ال code، donc انت في ال AdSense وت vérifier معناتها ال compte بتاعك. انا واحد من الناس وغيري ما وصلوا لهمش هذوكم الورق، فهمت؟ معناتها نتاعهم. donc انت ال méthode اللي لوجنا عليها احنا ولقيناها، donc انك تولي ت linker compte ك مع un compte في بيات ولا حاجة من هيك. والله اسمع، c'est même نفس الحكاية مع جماعة surtout ال youtubeurs، mais حسب ما نذكر jusqu'à maintenant اللي tu peux avoir le chèque في جميع الحالات، و tous les youtubeurs كل يجيهم الشيك هذاك، sauf اذا كان عمل compte PayPal، فهمت؟ معناها c'est aussi simple que ça. معناها c'est vrai، c'est un problème، il existe، mais c'est pas un obstacle. اي لا لا لا، مش un obstacle، لا لا، لابس الحمد لله. معناتها اما ال coût طاحت النارين، معناتها على جوجل طاحت شوي، وبالاخص Google AdWords ما عادش. والله لا، مش طاحت، اما la concurrence devenue très très rude، تقصد هكا ولا؟ اي bien sûr، bien sûr، اي. Donc il faut innover، il faut vraiment trouver des moyens. راهو ال core update بتاع ماي، معناها حتى كنت تحل في تويتر راهو العباد كل برشا عباد زرت منها، معناها اما c'est tout à fait معناها compréhensible، juste عبد يعاود يعمل mise à jour جديدة tant que Google قاعدة تعمل في les expérimentations هذيا طول البال sincèrement. يا جماعه، راهو اليوم si ton blog aujourd'hui ما يعملش dans les 5000، 10000، 15000، 20000 visites في الشهر، معناها ما يجيب حتى intérêt للعباد. باهي، ثم une plateforme تونسية que vous pouvez معناها vous pouvez la contacter، اللي هي ثم régie تاع pub تونسيه، vous pouvez la contacter، je peux même vous aider pour ça، اللي تنجموا تبيعوا l'espace publicitaire نتاعها عليها. مازلت encore مش بتاع، مازلت درت بشوية شويه، بعث لكم ال lien تاعها، mais au moins هذاك حل، وضمن تخلص بعد بدينار تونسي directement، c'est aucun problème. Mais vraiment, le problème aujourd'hui, c'est qu'il n'y a pas vraiment des blogs qui sont en train de générer autant de trafic. هذه حاجة الاولى. ثاني حاجه، تتكلم على ريهام، ثاني حاجه، essayez ما عادش تخدموا وحدكم، essayez de faire des blogs soit spécialisés. Les blogs généralistes rapportent plus absolument rien، et pensez تعملوا 4 5 blogs حتى اكثر. وثاني حاجه، si vous êtes un groupe، اخدموا بعضكم en groupe، تعملوا un blog، اعملوا un magazine en ligne، ça marche très bien، كيما l'exemple تاع فازا، خاطر كي تعمل magazine توصل trafic، تولي عندك un commercial يمشي، vous pouvez vendre l'espace publicitaire بالدينار التونسي للشركات التوانسه، c'est aussi simple que ça. اذا groupe ال but نتاعك باش تعمل به monétisation، ماهوش groupe نتاع blog personnel والا حاجة genre، يعني اذا حاجة باش تدخل منها فلوس، essaie ديما انها تكون عندها niche spécifique، ديما identifier niche وتكتب حاجات qui intéressent niche هذيك بالذات، معناها ما تكتبش حاجات variées. قلت لكم بكري راهو انك essayer d'être malin هكا pas clair ما توصل حتى شيء. الانترنت يلوج في حاجة spécifique يحب يلقاها. par exemple، اذا انت ما تكتبش ton propre blog، خمم ديما اذا انت ما كان جيتش تكتب ton propre site، اذا انا كان جيت نكتب ال client معين، انا باش نكتب ال parapharmacie، كان les articles اللي باش نكتبهم لها les blogs نتاعها ماهمش على tout ce qui est beauté et tout، ما يستقبلهم لي. معناها كي تخدم site ك ديما خمم هكاك، شنو هي ال niche نتاعي وال niche نتاعي شنو تحب تقرا. كون حاجة spéciale معناتها. voilà، ما فماش حاجة pour écrire. كان قلت بكري راهو 75% من خدمة rédaction web تصير قبل rédaction، تصير في ال conception، على شنو باش نكتب، شنو ال thème اللي قاعدين يروجوا فيه العباد، ولا تنجم carrément تلوج sur internet في ال thème، في ال sujet هذا معين، شنو ال article اللي تو ما تكتب. وراه فما حاجات، معناها فما des tonnes تاع redondance sur internet، فما حاجات très importantes والعباد ديما تلوجها وما تلقاش des articles عليه. كل ما تلقى sujet ما فماش article عليه، اكتب عليه، راهو فما شكون بازي يلوج فيه، معناها في ال niche نتاعك بالذات. صحيح، انا déjà امس تفرجت على live في اليوتيوب، donc هو يحكي صحيح على اليوتيوب، mais لكن. تنجم هذه تستحقها حتى في الويب، انه انت اختار الحاجة اللي مش كيف العباد الكل، فهمت؟ فما اكثرية العباد تو قاعدة تخدم مثلا على مثلا تخدم لك على informatique ولا تخدم لك، شوف حاجة انت اولا كي تبدا تخدم فيها تعرف ال domaine فيها بالباهي، مش كيف الناس الكل، فهمت؟ خاطر هذيك وقتها باش تكون معناتها كيما نقولها حاجة معناتها spéciale شوية، فهمت؟ donc تولي الناس الكل تولي تثبت فيها شنو هي هذه حاجة جديدة et cetera، فهمت؟ انا نقول انك سامحني، تفضل محمد. oui، محمد بن عثمان. عسلامة، صح شريف. عسلامة، صح شريبتكم الناس الكل. Bon نجم نتكلم معاكم، نجم نتكلم ولا؟ بالطبيعة، مرحبا. Bon نتفرج فيكم من قطر. Donc جاتني l'invitation من عند صديقي امين محجوب، وخسارة bon خلطت مخر، نتسمى مخر، اما حبيت نسمع بصراحه. يعطيكم الصحة على المعلومات، وان شاء الله نتفرج في الاعادة من بعد. انا فما في الفيسبوك. Donc ما عنديش سؤال، انا عندي اضافه بسيطة تاكيدا لكلام اختنا ريهام. قاعد من قبيلة نسمع الناس تحكي على ال AdSense ولا سومات والبيوع وال content اللي هو فرنساوي ولا تونسي والمرابيح الى اخره. Juste نقول لك كلمه، راهو قبل المرابيح ثم مرابيح اخرى معنوية اللي هي محبة الناس، واللي هي تولي influenceur وتولي كذا، وثم قداش من حاجة تنجم تدخل بها فلوس، مش كان AdSense برك. كما قالت ريهام، ثم ال affiliate marketing، ثم كان تكتب حاجات مهمة وكل شيء تنجم تجيك حتى Ooredoo ولا فودافون ولا whatever، ينجم يجيبوا لك فلوس، تنجم تعمل برشا حاجات، ومش كان كتيبة برك اللي هي texte العادي، ممكن حتى فيديوهات يتوجهوا الفيديو ويدخلوا فلوس. Donc juste هذا حبيت نقوله كاو. ومعنى يعطيك الصحة على الاخر اللي قلت، وزيد ديما تخمم اللي انت ton propre site اللي تكتب بيه، كان انت باش تخدم بالحق rédacteur web، راهو ال site هذاك c'est juste زاد ينجم c'est ton portfolio، زاد هو راه يوري لل client انت de quoi معناها انت شنو تنجم تعمل، انت شنو الحاجات اللي تنجم تعطيهم plus. اذا انت ال style d'écriture نتاعك، خاطر في ton propre site t'es plus libre، تنجم تكتب avec humour، تنجم تكتب حاجات strictes، donc حاجات ياسر casées cadrées. Donc ال client كي يبدا يلوج في حاجة فيها humour ويلقاك انت كي تكتب معناها t'as une plume هكا légère et tout، باش يجيك ليك انت. كي يلقاك معناها هو juste راهو حاجة وين انت توري فيها روحك شنو تنجم تعمل، c'est un espace ouvert، خاطر حد ما يحكم فيك في ton propre site. معناها انا نرى انك تعمل ton propre site comme portfolio خير من اللي تبعث لل client des articles كتبتهم des clients اخرين، نجم يكونوا عندهم توجهات اخرين ولا يلوجوا في حاجات اخرى. Voilà. Donc سامحني حبيت Oui, vas-y. عسلامة، كنت اسمع فيكم قبيلة، حبيت نسأل بربي حاجة معناتها très importante. أنا معاكم معناتها في ال webinaire هذايا، je suis pas de domaine de rédaction web ni de marketing، mais عندي معناتها un sujet قاعدة نخدم عليه، un projet qui est dans mon domaine اللي هما la construction durable. نحب نعمل فيها مثلا un contenu يكون عنده l'audience نتاعو. شنو تنصحوني؟ Est-ce que entre blog والا rédaction web، site web؟ ديما نقول لكم راني انا je suis pas de domaine، هذاك علاش، mais هذاك ال domaine اللي نفهم فيه حبيت نكتب فيه باش يجيب لي اكثر audience، معناتها يجيب لي اكثر clients. نصاف، انت نصاف راهي وصاف وصال. ريحام، ريحام، ايه. مشكلته. ريهام، ريهام في الاخر، ريهام en fait تقرا pharmacie pour commencer. انا مانيش من marketing، انا déjà à la base je suis IT، معناها في ال domaine تاع ال IT جمله. معناها فما حتى حد فينا، la majorité des rédacteurs web نعرفهم كلهم ما عندهم علاقة حتى علاقة بال marketing. Donc je pense que la réponse ريهام، ريهام. D'accord, ok. En fait, c'est la conception durable, c'est ça ton domaine. Tu vends un produit. Non, mon domaine c'est le génie civil, la construction durable, اللي هما ال green building. شوف، هو ال blog ينجم يكون un blog intégré في وسط un site، معناها site مثلا يكون un site e-commerce وفيه partie blog. Oui، مثلا انا parapharmacie، ال site نتاعي يبيع des produits pharmaceutiques وعندي rubrique blog اللي فيها des articles. Donc كيما قلت من الاول، شنو هي الحاجة اللي انا نعطي فيها de plus ل les clients تاعي، اللي انا نعطي فيهم في des conseils بلاش؟ Par exemple انا نوريهم، نكتب لهم des blogs، des articles، سامحني، في كيفاش يستعملوا le produit نتاعي. Donc انا اللي ميزني على marque اخرى اللي انا قاعدة نعطي في حاجة de plus gratuite ل les clients تاعي. Donc par exemple في domaine du génie civil، sincèrement j'ai pas de grandes connaissances معناها في ال domaine هذايا. Je pense si tu vends un service ou il y a une prestation de service، tout ce qui est blog لازم يحكي على ال domaine، ça sera معناها des questions، je dis n'importe quoi encore une fois، par exemple construction durable، شنو qu'est-ce qui différencie une construction durable من construction أخرى؟ هذيك c'est un sujet d'article. Un autre sujet، quelles sont les étapes. Un troisième sujet، شنو هما الحاجات الموجودة توا. Un troisième sujet، شنو هما الحاجات اللي باش يكونوا موجودة في المستقبل القريب. معناها العباد هذوما اللي باش يلوجوا les recherches هذوما هما عباد intéressés بال domaine هذا، هما عباد intéressés par exemple بال construction durable. Donc اذا site في وسطه un blog، اي عبد يلوج في ال domaine باش يلقاك انت، لين petit à petit باش تولي référence في ال domaine نتاعك grâce à des articles à part، خاطر العباد الكل تنجم تصنع، العباد الكل عندها ديبلوم في génie civil par exemple، mais مش العباد الكل تعطي les conseils اللي تنجم انت تعطيهم لل client تاعك. Elle peut Oui, parfaitement. Commencer avec un compte oui على wordpress.com ولا blogger.com ولا Medium، elle peut commencer. وراهو كل blog vous pouvez faire la migration facilement في en un rien de temps. Donc ابدا من الاول وشوف. Le premier réflexe à faire، نصاف، هكا نصاف ولا نصاف؟ نصاف، c'est ça. C'est essaie de googler، اسهل حاجة تجوجلي les mots clés اللي انت تحب عليهم وتشوف اللي كان تاعك انت، و surtout الحكاية الثلاثة قصريه، حكاية اخرى، il faut créer aussi un contenu local، خاطر ال contenu local اللي كان احنا في تونس عندنا 12 millions d'habitants، مش هما العباد هما intéressés في ال contenu local تاع تونس. ثم راهو بليارات فيهم ملايين تاع عباد qui sont intéressés اكثر منا في ال contenu التونسي. قولوا انت construction durable Tunisie، je t'assure ثم ناس من الجابون، ثم ناس من امريكا qui sont intéressés في ال contenu هذاك، quelle que soit la langue، اكثر من العباد اللي في تونس. Mais c'est toi qui seras، ال blog نتاعك يكون اقوى واحد، خاطر انت déjà في تونس، انت في ground zero، انت déjà، انت توا déjà عندك ال métier تاع تونس و sur place، donc ton contenu sera plus favorable que الاخرين. D'accord, merci. Des questions؟ بالله يا عبد الكريم، باش نعمل petit remerciement بالحق كان نجم خويا نزار عبد المقصود، يخدم الخدمة مزيانه. قلت لك بكري، كما قلت لك بكري، معناتها الزراري الصغار، خليه هو زلاي يزيد يعرف شوية بالجمعيه شويه، en même temps يقول لكم شنو فما، معناتها برشا news عنده كان تنجم معناها. خلينا نكملوا question زوز، بعد نعطيو المجال. Est-ce que ثم question ولا يا جماعة؟ ما ثماش question. اول حاجة نشكروا برشا برشا ريهام pour son premier atelier en ligne، عليها برشا برشا حتى الصحه. Elle a pas stressé جمله، elle a foncé، وظاهر عندها ال rédaction web في الدم. Donc bien que في الدم، والدم هو ديما كي واحد يقيس الدم يمشي pharmacie، donc قعدنا في ال domaine تاع ال pharmacie علاش برشا من الناس راهو يبداو باهين برشا في domaine معين، يتخدموا به، وبعد بالسيف بالسيف بعد يوليو راهو دون هذاك هو اللي leur carrière. معناها c'est pas في امريكا، مش واحد قرا pharmacie باش يعمل pharmacie، لازم يعمل هو يعمل فن ولا حاجة اخرى. Donc elle a choisi، مغرومه برشا، صح d'évoluer و déjà à côté. ولاحظت محمد عنده ميكرو وراه، micro pop-up وراه déjà. تو نرجع لسي محمد، نحن انا جايك. فلاش اذا وراك حاجة ويب، حاجة هكا tech، خبيها. على الاخر. Donc son premier atelier، elle a assuré، صح. انا je suis très impressionné par le niveau نتاع l'atelier. Il est un peu costaud l'atelier pour une audience، معناها اول مرة يشوفوا، mais كما قلت الامين وجماعه اسراء وايمان وجماعه. ال YCM وجماعه iDebate وجماعه GC Arena وجماعه Youth 12 Youth Opportunities. On va faire un atelier pratique ان شاء الله très bientôt. ماناش هاربين مع بعض، مازلنا اونلاين وكل شيء selon ال planning تاع les examens تاع ريهام. صار dans 2 3 semaines ريهام، donc بشهر اخر. اي. شهر اخر. كمل. Bon courage في l'examen. عايش. كان تحاول تهز حاجة حلوه، حاجة مشجعه، ما يصيرش. Côté تنجيو، ما تخافش، تنجيو نفرحوا. Donc محمد، شو حكيت؟ Vas-y. لا لا لا، اسال على الميكرو، فما حاجه. شو محمد، شو الميكرو اللي وراك هذاك، ال micro وال pop-up؟ هذه تعمل سنتي. Sennheiser، كيفاش؟ Sennheiser. تعمل في بودكاست؟ نعمل برشا حاجات. خليك نعمل يوتيوب و content creation، تو تكتشفوني. انا نرجعك بعد، انا نشوفك بعد. امين، جيبوه هذا في اتولي زاد. ايه بالطبيعه. بالله باش نقول كلمتين، ماذا بيا تو tous les participants اللي حاضرين، فما formation مزيانه برشا le 28 ماي، حتى انت سعد الكريم ماذا بيك كان تحضر فيها، ومدام ريهام مع مسيو رولون فيلوليو من formateur و coach pratique de communication freelance من السويس، باش يعمل formation soft skills qui mène au succès. بالحق formation très importante، عملت معاه قبل formation ات يعني وعملت en ligne، الناس الكل عطوها 5 sur 5، معناتها un très professionnel formateur. انا بالحق اللي عنده باش يحضر يكونتاكتيني ولا يكونتاكتي ال page ولا حتى يكونتاكتي عبد الكريم، معناتها انا بعث له ال lien، وماذا بيا يحضر لها ال formation هذه خاطر باش تنفعوا برشا برشا. انا je le conseille vivement. J'étais responsable programme scientifique في congrès national. J'ai invité Roland Vuem. C'est quelqu'un de très professionnel, sincèrement. Et c'est un Suisse, donc soyez à l'heure. راهو ما يحبش les retards. ما يحبش les retards. بالحق c'est un vrai Suisse. صحيح، عاش في تونس، انا في حكاية ما فاتلكش. Juste حبيت نقول اللي على حكاية اللي انت تقرا في domaine، تخدم في domaine، ولا عملت formation في domaine ومن بعد خدمت في domaine. انا بيدي je gère un blog اسمه Stories of Rita، مازال توا في storiesofrita.net، توا في stade d'expérimentation، قاعدين يهبطوا فيه خواطر، خاطر هو l'idée initiale ان شاء الله juste ما يوفى ال confinement باش تتعمل، خاطر دوب ما بديتو جاي ال confinement. Ça sera des histoires de déviation. Il y aura des articles, des podcasts ou des vidéos على عباد اللي قراو حاجات ومشاو خدموا في des domaines مختلفين، ولا عباد qui ont essayé plusieurs chapeaux في حياتهم. Donc ça sera ça, storiesofrita.net. Bientôt ça sera un lancement معناها officiel le site. Pour le moment كما قلت مازال في phase juste نهبط فيه quelques articles هكا تاع un espace de création روحي وكهو، mais bientôt ça sera la niche de déviation et de معناها changement de carrière. Voilà. احنا عندنا السبت الجاي ولا حد اللي بعد العيد عندنا اتelier مع une الاسم نتاعها تو نحطه بعد، ولا une dame qui fait de la communication، هي اردنيه، تعمل communication، fait des podcasts excellents، شكون معنا في ال SMC في اتelier، وتعمل وتخدم برشا مع les marketeurs العرب في Action Travail، sera avec nous السبت، يا اما السبت يا اما الاحد، هي planning بتاعها ظهر زاد 28 زاد نحطهم في وقت هي العشية ولا 6. Donc ne ratez pas son live parce que excellente. باش منها حكاية ال podcasting qui vraiment un créneau très très important، وقاعد طلع بالكدا بالكدا. وسي محمد peut le confirmer، ال podcasting. Quand on parle podcasting, on parle podcasting audio, on parle iTunes, on parle surtout SoundCloud. C'est très à la vogue في العالم، surtout في كان في تونس الشرق الاوسط. معناها قعد ياسر. في تونس قعدنا كان في like و partage هكا هو. قعدنا كان les podcasts c'est un domaine، معناها ننصحكم تعملوا عليها اتelier. اما les podcasts dans le monde، انا j'adore les podcasts، ça fait باللي من 2015، معناها من 2015 les podcasts اللي نعمل باقي ما همش sont très ciblés. ريهام، احنا عندنا événement dédié اسمه PodCamp، يحكي عليه بودكاست، عملنا trois éditions وثلاثة ما جاو فيش برشا عباد. يحكيوا على البودكاست. جبنا des youtubeurs، جبنا عندنا des make. لا، عندنا des podcasteurs، quelques podcasteurs. فما عباد تخدم des podcasts، مش des youtubeurs و des podcasts. فما عباد يخدموا des podcasts sont très قليل على الاخر موجودين، يخدموا على SoundCloud، des fois يعملوا حاجه audio على الاخر، sont très peu. عملنا trois éditions و ça n'a pas eu un succès. في تونس تعرفوا ال domaine تاع ال créa راهو، محمد déjà يعرف، لو كان تحكينا على ال domaine تاع البودكاست غاديك في الخليج. احنا لا لا، juste على تونس احنا تنجح فيسبوك، فيديو يضحك، مسلسل نوبه وكذا، اما tout ce qui est création ولا تعب ما حكاية فارغه، معناها ما ينجحش. وبالنسبة للبودكاست في امريكا وفي اوروبا الكل وفي الخليج ثم ناس معناها عملتها full time، يعني نهار كامل خدمتهم هذيك 8 سوايع خدمته يعمل بودكاست، وعندهم des sponsors وشهرات وفلوس والى اخره. احنا للاسف في تونس اربعة من الناس، اربعة انستغرامازات واربعة youtubeurs يدوروا في بعضهم كيما المسلسلين بالضبط، كيما المسلسلات بالضبط. donc هذا يعيط لهذا وهذا يساعد هذا، وينجم يكون اي واحد فينا امين مثلا متميز، ما يوصل له حتى حد، juste خاطر ما يعرفش حتى حد. donc هذاك الواقع اللي نجموا احنا. by the way، شوف، بالله سامحنا دقيقه. محمد. لا، انا باش لازمني un point، نقطة النظام. راهو جماعة اللي يخدموا على اليوتيوب، ال youtubeurs، ils font un excellent travail، يعطيهم الصحه. ثم des influenceurs، ثم des influenceurs qui sont très sérieux، très pro نتاعهم، يعطيهم الصحه، des اسامي يخدموا بالحق، on les respecte، mais ال podcasting ناقص برشا. mais صحيح ثم des influenceurs اللي يوليو un lobby، يعملوا لوبي وحدهم. يعطيك الصحة، يعطيك. justement لو ناخذ exemple امين مثلا عمل expérience، شكون باش يعرف به؟ حتى حد ما باش يعرف به، ما يسمع حد. في النهاية باش يعمل حلقة حلقتين ويسكر. انا je pense دقيقة ريهام. لحظه، juste خاطر remarque على الحكاية هذه، على انك انت تعمل فيديو الاولى ما سمع بها حد، تعمل فيديو الثانية ما سمع بها حد. انا j'encourage العباد توصل حد، خاطر شوفوا انتم بيدكم les youtubeurs اللي يعجبوكم على الاخر واللي انتم اليوم قاعدين تحلوا في les chaînes نتاعهم، كان ترجعوا ل les vidéos الاولانيين نتاعهم تلقاو فيديو 100 vues، 200 vues، 30 vues، ومن بعد تلقاو la vidéo اللي صاروا فيها des millions de vues وهي qui a changé. انا نمن في اي domaine ديما فما la détermination وفما الخدمه. عبد خدام راهو ça se voit، عبد qui investit de son temps ويعمل un contenu solide راهو ça se voit. حتى ما تقوليش ما عنديش caméra pro، ما عنديش micro pro، تبدا ب les moyens de bord. تبارك الله يا سي محمد. لحظة لحظه، سامح ريهام، بالله باش نقول حاجه. بالمناسبة نحب نقول للناس اللي تتفرج فينا توا، راهو برشا youtubeurs معروفين يعملوا hide، يخبيوا الفيديوهات القديمة باش ما يكشفوش العيوب نتاعهم. donc انت تدخل تتعاقد تقول واو قدام الكاميرا شوف محلاه متصرح ويحكي. ثم برشا بداوا بالتليفون، يصوروا بالتليفون. سي محمد. كذا كذا، كي تمشي تلقى فيديوهات اللي بالتليفون. انا نحكي على des influenceurs كبار في العالم اللي تو les chaînes تاعهم des millions معناها de subscribers ويخليو les vidéos القدم تاعهم. عبد. لا لا، نحكي تونس. نقطة النظام، لا سامحني، نقطة النظام، سي محمد، جيبوه في atelier dédié الحكاية هذه. خلينا المعلومات هذوما كلهم تو نحكي من بعد. نجيبوا un ولا deux youtubeurs توانسة نحكيو مع بعضنا الناس الكل، انا panel نحكي في الحكاية هذه. توا سكر حكاية rédaction. Encore une fois, Riham, on te remercie beaucoup, beaucoup. Si vous avez des questions, je viens de créer un groupe WhatsApp باش نخدموا مع بعضنا الناس الكل. Donc, comment dire ça؟ Et donc ظهر لي قعدنا تو اكثر من ساعة ونص. توا امين عنده جمعية يحكي عليها وبعدها on se dit à très bientôt. نحكي قبل دقيقتين على سي كلام سي محمد بن بكري، انه قال فما عباد صحيح ماهيش معناتها تعمل في contenu مزيان وتعمل في حاجات créatives مش توصل. هذا الهدف نتاع الجمعية اللي احنا توا عاملين، فهمت؟ باهي، هذه point. Le point الثاني حبيت نحكي يعني على الجمعية نتاع سي خويا نزار عبد المقصود pour les الصغار les créatifs، معناتها الذراري كيفاش يعلموا فيهم. تو يزيد يحكي لكم اكثر، خليه هو يزيد يحكي اكثر، معناتها يفهم اكثر مني في الموضوع نتاعو. يحل الكاميرا عاد، حل الكاميرا. مرحبا بكم الناس الكل. اش تسمعوا فيا؟ نسمع مريم. يعطيك الصحة الحقيقة اللي وان شاء الله معناها ان شاء الله معناتها نحاولوا اللي شفناه هذا نحاولوا نزيدوا نطوروه باش نخدموا حاجات حتى للصغار، خاطر احنا personnellement معناتها انا تقريبا نخدم مع en tant que coach formateur مع Fun Coach Space، donc نخدموا مع ال tranche d'âge اللي ما بين 4 سنين و18 سنة. Donc نخدموا في des activités معناتها diverses de telle façon معناتها pour développer les skills اللي عندهم علاقة بال comportement بالنسبة للصغار. وكيف كيف معناها فما كيما حكى امين توا قبيلة، عندنا معناتها احنا en tant que Fun Coach Space منظمين تويك une formation نهار 3 جي 6 على ال classroom virtuel، donc مع un bureau اسمه un bureau فرنساوي اللي هو اسمه معناتها réussir votre formation. ال formation هذه باش تصير durant 2 heures وليس معناتها فيها une attestation de participation. وماذا بينا معناتها كان ثم شكون intéressé معناتها من les associations ومن اللي حاضرين معانا، 5 places معناتها مازالوا فاضيين باش نكملوا ال groupe. وهذا هو معناتها هذه بالنسبة لل formation. وبالنسبة كما قلت لكم مع الصغار عندنا خدمة كبيرة برشا، خاطر كما تعرفوا صغار الشباب تويكا والصغار تويكا في الفترة هذه وفي تونس بالذات معناتها عندهم plusieurs problèmes. donc احنا قاعدين نخدموا على des activités que ce soit culturelles ولا socio-culturelles ولا socio-éducatives باش نحاولوا الصغار هذوما نحاولوا بالحق معناتها تولي معناتها يوليوا عندهم تولي عندهم des skills يعاونوهم باش يجابوا الحياة هذه، التحديات نتاع الحياة كما تعرفوا عمال ما تصعب. وهذا c'était هذا l'objectif نتاعنا. بخلاف عندنا معناتها d'autres associations ننشط انا par exemple في association معروفة برشا في تونس اللي هي Scientist Kids، اطفال علماء. donc عملنا البركة عملنا مخيم SDG Camp مع ال PNUD على الاهداف التنمية المستدامه. والحق معناتها فما برشا خدمة مع الصغار، وان شاء الله معناتها نحاولوا نستفادوا من les ateliers اللي قاعدين نخدموا فيهم تو معاكم. ونشكر امين برشا معناتها اللي اتاح لي الفرصة باش نشارك في les ateliers مع سي عبد الكريم ومعكم انتوما باش نحاولوا نديفلوبيو معناتها les compétences نتاعنا في le domaine نتاع ال marketing digital وحتى في ال rédaction web، ونحاولوا نوظفوهم اكثر فاكثر في معناتها في الحاجات اللي عندهم علاقة صغار. وان شاء الله ربي يوفقكم، وان شاء الله ربي يوفقنا الكل ان شاء الله. معاش كاش. Donc, s'il n'y a pas de questions, encore une fois, on remercie Rihem, on remercie YCM, WDWO, سي محمد خط معنا، جيسي ريانا، ادي بيت، ناس كل كي. كان تحبوا تصوروا اخرى نعمل تصوير اخرى rapidement de groupe كان تحبوا، نعرفش، sinon تحبوا نعمل تصوير اخرى de groupe ولا يا جماعة؟ خلونا في الكام، يزينا من الحشمة، يزينا من الحشمة. انا je suis pour معناتها خاطر déjà معناتها je suis معناتها très intéressée ب les ateliers واول مرة بالحق نشارك معكم. Je veux bien rebondir على كلام نزار خاطر peut-être je peux معناتها je suis très intéressée بال activité اللي عمل فيه، خاطر انا déjà نخدم على application في construction durable destinée les enfants. نجموا معناتها on peut interagir ensemble ونخدموا حاجة مزيانه، pourquoi pas. OK، مرحبا بكم. لا حلو يا جماعه، عايزيننا من الحشمة، حلونا في الكام، خلينا نعمل تصويره قبل العيد عيادي. حلو حلو تصويره عيادي. حلو عيادي سنين دايما. امشي يا نيس حل الكاميرا. تحشموش حتى اللي قاعد في الكوجيره ما يصيرش راه. يا صابرين صحيح خلطت انت ولا؟ حل الميكرو، حل الميكرو صابرين. صابرين خلطت تو، خاطر احنا نتصل معاكم. صابرين. Oui عسلامة. عسلامة صابرين، قدم روحك وقول علاش انت جيت مؤخر توا. يا صابرين صحيح خلطت انت ولا؟ حل الميكرو، حل الميكرو. نحل ال live ولا؟ نحل معاكم. صابرين. Oui عسلامة. انت حتى فيديو تاع ال live قصها. صابرين صحيح خلطت انت ولا؟ حل الميكرو، حل الميكرو. محلول الميكرو. نحل ال live ولا؟ نحل. صابرين. Oui. انت حتى فيديو تاع ال live نقصها. صابرين صحيح انت ولا؟ سي وجيه معانا تو. مرحبا بك سي وجيه. عسلامة، bonsoir الناس الكل. سامحوني ما كنتش j'ai pas réagi من بكري. الحقيقة كان عندنا live في ال page نتاعنا، donc ما لقيتش شكون باش يعوضني في الريجيد. صح ال live هذايا، شنو ال live هذايا؟ والله بقيت تابع فيكم بالميكرو، حتى ميكرو لهنا معكم انتوما، ميكرو لهنا بالريجي مع ال live. والله من بكري تابع. Apparemment ال live هذايا تاع نوبه، هذايا تاع نوبه ولا تاع ولي ولا حاجة؟ هذاك live العشية تاع عملنا العشية، اليوم live واحد اخر في الليل اسمه ليالي رمضان. On invité des VPI، des sénateurs jeune chambre. باهي يعطيكم الصحة الناس الكل. ولد jeune chambre زداني. نعم؟ ولد jeune chambre. مرحبا سي يمين، مرحبا بك. Voilà، donc JC ريان يعطيكم الصحة، notre partenaire très actif. Normalement معنا JC الاخرين. ان شاء الله نعملوا حاجة كبيرة السنة مع JCI sur grande échelle في ال digital. On remercie tout le monde parmi nous. On remercie إسراء روحت صحيح، إسراء في دوز، l'équipe تاع ال OCM في المستير، JCI ريانا، ادي بيت، الناس الكل يعطيكم الصحة. On vous remercie beaucoup. نعمل تو cheese. Donc ان شاء الله l'atelier الجاي باش يكون الجمعة الجاي. عندي speaker ما عنديش ال date heureusement، واضح ولا؟ Donc ان شاء الله le thème sera sur les outils نستعملوهم في les réseaux sociaux باش سي امين ما عادش يقول لي راني posté في ال page. حكينا عليها، حكينا وقت اللي حكينا على l'atelier نتاع عملناها مع بعضنا، نتاع l'atelier نتاع personal branding. مش لا ما عملناهاش مع انا عملته مع اديبيت تنعاودوه، عندك الحق. Mais sera avec عزيز اوجير صديقنا من الجابون، من ليبرفيل بالعاصمة، باش نحكيو على les meilleurs outils تاع ال social media. وكل جمعه y aura un atelier، d'accord ولا؟ مش لازم ناخذ كلمة عبد الكريم، سامحني. مرحبا، تفضل. مرحبا، merci beaucoup، عايشك. Donc لنا انا ما نجمش نكون في حاضر في occasion كيما هكا وما نجمش نشكرك انت يا عبد الكريم ونشكر Social Media Club. الحقيقة هذه témoignage، والناس الكل انتم en tant que partenaire Social Media Club نتصور تعديدوا بها. ما انا ك président JCI اريانا وك OLM Jeune Chambre اريانا باللي عملنا partenariat هذه بالحق، tout ce qui ال médiatisation على ال page وال boost على ال page وال reach و tout ce qui نصائح اللي خديناهم من عند que ce soit عبد الكريم ولا les membres نتاع Social Media Club، ils ont été efficaces على الاخر. طبعا النصائح عطاوهم لنا A jusqu'à Z. ال page ماشية en boost، ماشية courbe exponentielle، كلها organique. ما نعملوا، عملنا plutôt عملنا مرة بركة sponsor وقتها كيف مع عبد الكريم، mais الاكثرية الخدمة كلها organique. يعطيك الصحة عبد الكريم على المجهود اللي تعمل فيه، vraiment bravo bravo، وان شاء الله كمل ال partenariat هذه تكمل jusqu'au bout. Malheureusement كنا عندنا l'événement digital Think Digital، ما كانش باش يكون événement كبير برشا في mi-avril، جات كورونا malheureusement، mais راهو مازال programme مع Streamway Tunisie ومع plusieurs partenaires اخرين باش يكون événement كبير برشا ان شاء الله. وقت déjà on a réservé même l'hôtel، Grand Hôtel في النصر، mais malheureusement جات مع الكورونا بالضبط. Mais مش تعاود ان شاء الله وتكون événement يكونوا حاضرين فيه ال partenaires الكل موجودين déjà معنا تو. OK، merci beaucoup الناس الكل، ميرسي، يعطيكم الصحة زاد مع JCI اريانا، merci beaucoup JCI réseaux sociaux global sont très engagés كل شيء. Et نقول لكم عيدكم مبروك الناس الكل. عيدكم مبروك. وان شاء الله كل عام وانتم بخير. On se voit en live الجمعة الجاية. Merci beaucoup، عايشك. سلامة. سلامة.